بسم الله والصلاة والسلام على رسولنا محمد عليه الصلاة والسلام. واش راكم خياتي؟ واش احوالكم مع هذه السخانة؟ كيف راكم دايرين؟ كاش بحر، كاش تحواس، ولا راكم في الدار مع ال climat ما تخرجوش؟ يعني واش نقول لكم، واحد الجو سخون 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 بزاف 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 بزاف. ربي يكون في عون الناس الزواليه واللي ما قادراش واللي ما عندهمش climatiseur واللي ساكنين في احياء قصديريه، والله غير يعني راهم يسفريو بزاف. ربي يفرج عليهم ان شاء الله يا رب. بديتكم بالفيديو بهذيك الحفلة غنائية تاع ناس الصحراء، داروها في الاخر، فدنا عليها في بجاية، يعني كنا جايزين من ثم بجهة ال port، حان دايرين حفلة في الاخر. فتنا برك، انا ما نحبش نحضر هذه الحفلات، قلت نصور لحبيباتي برك مقتطفات. هذو الناس صحراويين كانوا يغنيوا بالترقية. هنا راني في الدار، هذا الصالون، بالكون تاع الصالون تاعي. شوفوا الاطلاله حبيباتي، هذه الدار في سوق العصر، juste منين سوق العصر بعد، راهي عالية عالية، واحد الاطلاله خياتي ما عندي ما نقولكم، تشوفي بجاية كامل والاخر تشوفي البحر، تشوفي كل شيء من ثم قابلك كل شيء حبيبتي. انا رحت حبيبتي من جيجل لبجاية، فوت ايامات، بدلت شوية الجو، كنت شوية مقلقة، كانوا عندي شوية ضغوطات، كم تعرفوا كل واحد في الدنيا هذه عنده مشاكله الخاصة، ما كانش واحد في الدنيا هذه هاني، كانش الناس اللي ما تفوتش على مشاكل في حياتها. وشي هو ديما نحمد ربي على كل حال، وندعي ربي انه يفرج علينا ويخفف علينا همومنا ومشاكلنا ويشفي مرضى ان شاء الله. واش نقول لكم من هذا المنبر حبيباتي، حابة نقول لكم اللي ما عندهاش les moyens باش تحوس ولا ما كان لاه تقلق راجلها، خاصة اذا راجلها ما عندوش طوموبيل ولا ما كانش دراهم حبيبتي، وتبدا تحب تعاند على صحاباتها ولا جيرانها ولا la famille تاعها. كل واحد ومقدوره، كل واحد واش عطاه ربي في هذه الدنيا. ماشي لازم محتم عليك انك تروحي تحوسي حبيبتي. الاخر تحواس يعني كيما يكونش بطوموبيل والاخر ولا غير انا يجيني فيه تعب بزاف بزاف. نشوف في اخرين يجيو يحوسوا هكاك في transport وفي البيس والاخر، ولا غير معاناة كبيرة. يعني اللي حاب يحوس قد قد مليح له طوموبيل، حتى واذا ما عندوش طوموبيل au moins يكري طوموبيل. حتى ما تحبيتي تجي تحوسي au moins اكري طوموبيل، يكريها راجلك 4 ايام ولا فوتوها مع هذيك الدار اللي راح تكروها. بصح باش تجيو في transport مع الاولاد وال bagage ولا غير غبينه، راح تغبني روحك حبيبتي. هذا كامل غير على جال باش تعاندي مع فلانه وفلتانه والاخر، وفي الاخير انت اللي راح تتعبي وصحتك راح ما تحسيش دركا كي راكي تجاري هكا والاخر، بصح من بعد تكبري وتحسي صح باللي تعبتي ال corps تاعك وتعبتي روحك وحوايج بزاف بزاف. المهم ننصحكم خواتاتي ما كان له ديروا المشاكل مع ازواجكم. كاين واحد يحب يدي مرته تحوس، كاين اللي ما يحبش، هو في طبيعته هكا ما يحبش يخرج، ما يحبش يدور، ما يحب الخدمة الدار، الخدمة الدار. هذا ما عندك ما ديري له حبيبتي، ما تقدريش تبدلي له عقليته، واللي الله غالب عليه مسكين، ما كان له تتقابضي معاه وتدخلي معاه في صراعات وفي مشاكل. بالعكس راح تفوتي ايامات مش مليحة وانتي متقابضه معاه على جال حاجة كي من هكذا. وش نقول لكم، وهذو اللي راهم يجيو يحوسوا والاخر، من الافضل انهم يشريو حوايج يطيبوهم هما في الدار، هذيك اللي داوها اللي كراوها ولا، لانه صراحة مؤخرا المطاعم و les pizzerias هذو ولاو يخوفوا بزاف بزاف بزاف. الماكلة كامل مكان مكان، والنظافة مكان مكان، ما تخافوا من التسمم، surtout مع هذيك la sauce tomate اللي قاعدين يديروها في البيتزا والاخر حبيباتي، ولا غير يعني الحالة تخوف. نصيحة خواتاتي، انا ساكنة في بلاد البحر، من الافضل لي تجي تكري، تجي تقضي يقضيو هكا، يروحوا يقضيو ويجيبوا حوايجها، يقضيو خضرة والاخر ويطيبوا في الدار، ولا شتا يديروا كاسكروطات هكا les sandwichs والاخر ويخرجوهم معاهم، هكا يجي افضل وافضل حبيباتي، خير على تروح تشري من برا. والحالة ولات ما نظافة وما كانش، surtout مع ارتفاع درجه الحرارة القياسية هذه اللي jamais شفناها و jamais فاتت علينا سخانه كيما هذه. ربي يلطف بينا وخلاص، هذا ما نقول، لانه سخانه غير طبيعية صح راهي في كامل العالم، ماشي غير في الجزائر، يعني العالم كامل راهو ارتفعت عنده درجة الحرارة بصورة غير طبيعية. اللهم أجرنا من حر جهنم، هذا ما نقوله. هنا حبيباتي كم تشوفوا معايا في الفيديو مقتطفات هذا التوت البري حبيباتي. حوسنا هكا في مناطق خضراء، كاين جنانات، بلايص خضراء في بجاية، كاين بزاف بلايص خضراء هكذا تقدروا تدوروا فيهم. انا ما نعرفش البلايص خواتاتي بالاسماء، كاش وحده بجاويه ولا تخلي لكم في les commentaires البلايص اللي ملاح والبلايص اللي تقدروا تحوسوا فيهم. واش نزيد نقول لكم خياتي، المهم الايامات هذو مع هاد السخانه حافظوا على صحتكم، حافظوا على وليداتكم، ما تخرجوش بزاف الا للضرورة خياتي، الا للضرورة، ولا خليو كي يبرد الحال خلاص خلاص وخرجوا. هذا ما نقول لكم، لانه في المستشفيات الايامات هذو راهي معمره بالاولاد الصغار، حاشاكم دايرت لهم la diarrhée والقيا، وكيما يقولوا الاخر ضربتهم الشمس، وكاين اللي حكمتهم جرثومة المعدة من البحر، والله قال لك تعداو بعضاهم في البحر، راهي قال لك كاينه جرثومة المعدة ولا غير قاعدة تحكم الاولاد الصغار من البحر هكا يقولوا. ربي يلطف بولادنا ان شاء الله يا ربي، ولاد المسلمين كامل يا ربي يا الحنين. حبيباتي نتمنى تتابعوا الفيديو للاخير وما تبخلونيش بال j'aime والاشتراك وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد نتاعي، وبقاو ديما اوفياء لانه كي نلقاكم متفاعلين نزيد نتشجع اني نحط لكم فيديوهات واحد اخرين، ماشي كيما كي نلقاكم ما كانش تفاعل. ديروا لي شوية تعليقات، حفزوني خياتي، نحبكم.